وقت جديد بندخل فيه محضر ربنا، وفرصة لكل شخص فينا انه يكون بيتقابل مقابلة شخصية مع ملك الملوك ورب الأرباب. وقت يمكن مش بيتكرر كتير، لكن بيجي كل اسبوع عشان نكون موجودين في محضر ربنا ونكون بنقضي وقت في شركة وفي علاقة مع الإله المحب الصديق الألزق من الأخ. خلونا مع بعض في بداية اجتماعنا بروح واحدة وبقلب واحد نرفع قلوبنا لربنا. خلونا الوقت ده بتاع كل واحد فينا، الوقت ده مش وقت بداية اجتماع، لكن ده وقت أنا باجي فيه قدام ربنا عشان أعلن عن احتياج، عن رغبة، عن اشتياق. الوقت ده بتاع كل واحد فينا، الوقت ده مش وقت عام، لكن ده وقت شخصي جدا. النهارده حدد طلبتك قدام ربنا، حدد اللي انت عايزه بالظبط. هل انت عايز حضوره ولا عايز مجرد اجتماع عادي تحضره وتخرج؟ ادعوكم نغير صلاتنا، نغير أذهاننا في محضر ربنا. تعال أقول له النهاردة يا رب أنا طالب حضور مختلف، أنا مش عايز الحضور بتاع كل مرة، أنا عايز حضور جديد، أنا عايز حضور بفكر المسيح، أنا عايز حضور مش حيثما اجتمع سنين أو ثلاثة أكون في الوسط، لكن أنا عايز حضور يرفعني، حضور يغيرني، حضور يديني بداية جديدة معاك. يا رب أنا مش جاي أدور على الحب اللي العالم كله بره بيحتفل بيه، لكن أنا جاي للحب نفسه، أنا جاي لإله الحب، أنا جاي للإله اللي أحب للمنتهى، أنا جاي قدام الإله اللي حبني برغم كل عيوبي. ما تتكسفش منه النهاردة، لكن تعالى صدق في أمر جديد، صدق إنه في دم سفك على الصليب عشان يستر العيوب اللي انت داخل بيها محضره النهاردة. تعال صدق النهاردة انه وجودك في محضره مش مجرد وجود عادي، لكن وجود فيه تغيير، وجود فيه علاقة جديدة بتتبني بيني وبين الإله المحب ده. يا رب بنشكرك وبنعظمك، نحمدك يا سيد، لأنه أنت الإله العظيم، أنت الإله اللي بتجمعنا من حواليك، أنت الإله اللي الحاضر في وسطينا. أشكرك لأنه مدام الملك في مجلسه أفاح ناردين رائحته. أشكرك لأنه أنت مش إله عادي، أنت مش إله بتاع حضور كل مرة نفس الشكل ونفس المضمون، لكن أنت إله مختلف، أنت إله منك وبك ولك كل الأشياء، أنت إله قادر على كل شيء، أنت إله بتدعونا لعلاقة والشركة مختلفة كل مرة بندخل فيها محضرك. يا رب جايين وأشواق قلوبنا واحتياجنا يا رب هو أنه نعاين مجدك يا سيد، نعاين حضورك، نعاين يا رب كم نحن يا رب غاليين جدا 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 على قلبك يا رب. يا رب يوم جديد، بداية جديدة يا رب، يا رب فكر جديد يا رب، وتغيير لأذهاننا في محضرك يا سيد. يا رب ادينا تسبيحات تليق بمجدك، ادينا تسبيحات يا رب تليق بحضورك. يا رب بروحك القدوس، روحك القدوس يجي يملينا التسبيحات اللي انت عايز تسمعها مننا النهاردة. يا رب لسنا نريد يا رب أن نسمع بشر، يا رب احنا مش محتاجين نسمع ناس بتتكلم، لكن مشتاقين يا رب نشوفك بتمر بينا وبتمر يا رب وبتضع يدك علينا يا رب وبتدينا كلمات حياة النهاردة يا رب، كلمات يا رب تغير في دواخلنا، تغير في تفكيرنا، تغير في حياتنا يا رب، عشان نهتف ونقول انه حقا قد رأينا الرب. يا رب يومنا وتسبحنا وعبادتنا بنحطهم في ايدك يا رب، ومصدقين انك حاضر، حاضر يا رب، وانك قريب من كل الذين يدعونك، الذين يدعونك بالحق. وليك في يسوع المسيح كل كرامة وتسبيح وعبادة، امين.
مبسوط انه الرب يشرفني ان انا ابقى موجود وبقود التسبيح معاكم النهاردة. امتياز انا شخصيا ما استاهلهوش، لكن في محبة ربنا بشوف كل الكفاية انه بدخل محضره وانا حتى لو مليان عيوب، حتى لو مليان بلاوي زرقة زي ما بيقولوا، لكن انا في دمه، في دم المحبوب انا مستور ومتغطي. اليوم النهاردة مش عادي في العالم كله، اليوم النهاردة لونه أحمر. أنا مش عارف ليه بالظبط لونه أحمر، لكن مفيش حب بعيد عن الصليب، مفيش احتفال، مفيش عيد للحب بعيد عن الصليب. الحب مش كلمة، لكن الحب حياة، والحياة اللي احنا بنعيشها اللي مليانة حب كلها لإله الحب. عشان كده هنحاول النهاردة نغير تفكيرنا ومفهومنا عن الحب البشري، الحب العادي، الحب اللي بنستقبله كل يوم، لحب جديد، حب مختلف، حب متجدد، حب مش بيقف على عيوب، حب مش بيزيد ومش بينقص، لكن حب ثابت، حب من الأزل للأبد، حب ما شافش غير الصليب قدامه وراح للصليب وقدم نفسه ذبيحة عشان النهاردة نيجي نحتفل بالحب ده. حابب ابتدي معاكم بأعظم إصحاح في رأيي انه اتكتب في الكتاب وأروع الكلمات اللي ممكن أعبر بيها عن الحب الإلهي، يوحنا 17 والصلاة الشفاعية للمسيح قبل ما يروح للصليب. يوحنا 17 من عدد 24. أيها الآب، أريد أن هؤلاء الذين أعطيتني يكونون معي حيث أكون أنا، لينظروا مجدي الذي أعطيتني، لأنك أحببتني قبل إنشاء العالم. أيها الآب البار، أن العالم لم يعرفك، أما أنا فعرفتك، وهؤلاء عرفوا أنك أنت أرسلتني، وعرفتهم اسمك، وسأعرفهم ليكون فيهم الحب الذي أحببتني به، وأكون أنا فيهم. ليكون فيهم الحب الذي أحببتني به وأكون أنا فيهم. النهاردة مفهوم جديد للحب، مش بس الحب العادي، لكن ده حب مرتبط بيه هو، مش بس الحب اللي موجود في قلب الآب لكل واحد فينا، لكن كمان حب مرتبط بوجود المسيح جوانا، وأكون أنا فيهم. مفهوم جديد للحب النهاردة. لو اتعودت على الحب العادي، النهاردة ربنا جاي يقولك رسالة جديدة، وجاي يقولك فكر جديد، إنك تحبني ده مش كفاية، لكن إن أنا أكون فيك هو ده الجديد. وزي ما قال بولس الرسول إنه أوجد فيه، هو ده فكر الحب اللي ربنا عايز يقوله لكل واحد فينا النهاردة، إنه أكون فيهم وأوجد فيه. حياتنا من غيره ملهاش معنى، حياتنا من غيره، من غير حبه، حياة مش بتتحرك، حياة ثابتة، حياة جامدة، حياة بتخلو من المجد. أول ترنيمة هنبتدي بيها هنقوله يا رب هبني حبا، بس حب جديد، حب أنا أبقى ملكك فيه. هبني حبا، زدني قوة، امتلكني يا الله. يا رب أنا عايز تمتلكني بالكامل، مش مجرد كلمات، مش مجرد حب عادي، مش مجرد علاقة عادية، لكن أنا عايز علاقة مختلفة، عايز علاقة أبوية سماوية، علاقة تمتلكني فيها. الله
هبني حبا زدني قوة امتلكني يا الله هبني حبا زدني قوة امتلكني يا الله هبني حبك زدني قوة امتلكني يا الله أعبدك ربي من كل قلبي أعبدك ربي من كل فكري أعبدك ربي من كل قدرتي أنت إلهي أنت إلهي نعم أنت الله هبني حبك زدني قوة امتلكني يا الله هبني حبا زدني قوة امتلكني يا الله أعبدك ربي من كل قلبي أعبدك ربي من كل فكري أعبدك ربي من كل قدرتي أنت إله أنت إلهي نعم أنت شاور عليه النهاردة وقول له أنت إلهي أنت إلهي زي ما هو في كل يوم بيقول لك أنا اليوم فديتك أنت لي كمان أنت النهاردة قول له أنت إلهي نعم أنت الله فمررت بك وإذ بزمنك زمن الحب جزء من الأجزاء اللي ربنا بيعبر فيها عن محبة مختلفة حبها لكل واحد فينا مر علينا وكان زماننا زمن الحب والزمن ده لسه موجود الزمن ده مخلص الحب ده لسه موجود والحب ده بيتجدد كل يوم والحب ده احنا بيه عايشين وفيه عايشين فمررت بك ورأيتك وإذ بزمنك زمن الحب فبسطت ذيلي عليك وسترت عورتك وحلفت لك ودخلت معك في عهد يقول السيد الرب فصرت لي هو مش بس مر علينا في زمن الحب وحبنا وافتقدنا وستر عورتنا وستر عيوبنا لكن كمان دخل معانا في عهد وأكون أنا فيهم هو ده العهد اللي ربنا داخل معانا فيه النهاردة إنه وأكون أنا فيهم مش بس كده لكن هم كمان يكونوا ليا مش يكونوا للعالم مش يكونوا لمحبة العالم لكن يكونوا ليا هو ده اللي ربنا عايز يعلنه لينا النهاردة وإحنا كمان جايين وبنقول له إحنا بنحبك بنحبك نسجد ليك أنت فدينا بنحبك نرفع ليك كل أغانينا عشان أنت اللي ساكن جوانا عشان إحنا عايشين فيك وبيك والنهاردة حبنا مش هيقف عند الحب العادي اللي بنستقبله لكن إحنا عايزين نبقى فيك أنت هو ده الحب الحقيقي وأكون أنا فيهم بنحبك نسجد ليك انت
انت فادينا بنحبك نرفع ليك كل اغانينا بنحبك وانت لينا كل ما لينا بنحبك يلي ساكن في اوانينا يا ساكن جوا قلوبنا عينينا بتترجاك مش ممكن قلبي هيشبع يا يسوع الا بمرقاك سبب فرح قلوبنا اننا جنبيك واللي يسكن في سترك يلقى حمايته فيك بنحبك نسجد ليك انت فادينا بنحبك نرفع ليك كل اغانينا بنحبك وانت لينا كل ما لينا بنحبك يلي ساكن في اوانينا قلبك مليان بالرحمه والخير للمؤمنين وبتغمرنا بالنعمه وفي دمك مستورين سبب راحه قلوبنا اننا في ايديك واللي امن بصليبك يلقى ضمانه فيك بنحبك نسجد ليك انت فادينا بنحبك نرفع ليك كل اغانينا بنحبك وانت لينا كل ما لينا بنحبك يلي ساكن في اوانينا. كم واحد النهارده يقدر يرفع ايده ويقول انا بحب الرب ومشتاق انه حب الرب ده يبقى جوايا واعيش بيه واعيش فيه؟ انا اول واحد اقول انه انا بحب الرب مش عشان انا استاهل لكن عشان هو احبني اولا. نحن نحبه لانه هو احبنا اولا. بهذا نعرف المحبه، ان ذاك وضع نفسه لاجلنا، الذي احبني واسلم نفسه لاجلي. هو قدم محبه عمليه، قدم حب حقيقي مش حب كلمات. هو راح عند الصليب وقدم نفسه ذبيحه عشان كل واحد فينا النهاردة يبقى موجود وبيهتف وبيرنم وبيفرح بالحب ده. أحبك لأنك أحببت أولا وذقت في حب يسوع في الصلب أهوالا، ضربت وجلدت. كل مرة بفكر في الترنيمة دي بشوف أنه مفيش حب حقيقي بعيد عن الصليب. يمكن مراتي تحبني، أهلي يحبوني، أصحابي يحبوني، لكن مفيش حب أعظم من هذا. ليس لأحد حب أعظم من هذا. أحببت أولا وذقت في حب يسوع بالصلب أهوالا، ضربت وجلدت وتوكت بالهوى وصليبك يا سيدي كان لي المكان. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا يسوع، حبيبي يا حبيبي يا
حبيبي يا يسوع، فمن أنا لي أنعم بحنانك السكيب، أخليت نفسك من السماء إلى الصليب، أحببت واحتملت ومحوت مأسامي، وقلبك يا سيدي إليه أرتمي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا يسوع، حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا يسوع، أحبك لأنك أحببت أولا، وزقت في حب يسوع بالصلب أهوالا، ضربت وجلدت وتوجت بالهوان، وصليبك يا سيدي كان لي المكان. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا يسوع، حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا يسوع. امين. في شخص يقول عنه الكتاب انه ما لقيش معنى للوجود كله غير في محبة سيده، حتى لما سيده قرر انه يطلقه حرا قال له لا، انا الحرية الحقيقية بتاعتي ان ابقى ملكك، احب سيدي لا اخرج حرا. ده العبد العبراني، الشريعة بتاعته كانت بتسمح له ان هو يبقى حر، بس هو شاف ان حريته في محبة سيده. الحرية مش في انه اعمل اللي انا عايزه، لكن الحرية في ان انا اعمل اللي هو عايزه. عشان كده العبد ده قال انه مجرد ان انا احب سيدي هو ده معنى كل الوجود، هو ده معنى الحياة. الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين، كيف أيضا لا يهبنا معه كل شيء. هو ده فكر العبد العبراني، انه لو انا بعدت عنه، لو انا بعدت عن سيدي، لو انا بعدت عن اللي حبني، مش هلاقي اي حياة تانية بعيد عنه. احبك معنى كل وجود، وحبك والكلام محدود، وحبك عدى كل سدود. حبيبي يا يسوع البار، تحبوا نقف مع بعض نرنم الترنيمة دي ولا انتوا تعبتوا من القعدة؟ انا مش عارف يعني. احبك معنى كل وجود، واحبك والكلام محدود، وحبك عدى كل سدود. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا يسوع البار، أحبك تنتهي الألمات، وأحبك تبتدي النغمات، وحبك حب للنهايات. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا يسوع البار، أحبك رب للإنسان، وحبك راحة للحيران، وحبك راية للإيمان. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا يسوع البار، أحبك فوق صليب العار، وحبك بين لهيب النار، وحبك حب من الأسرار. حبيبي يا يسوع البار، حبيبي يا يسوع البار، أحبك الأسى والدوب، وحبك
ترفع المغلوب وحبك خلى قلبي توب حبيبي يا يسوع البار حبيبي يا يسوع البار أحبك أنت أوفى صديق وحبك حتى لو في الضيق وحبك لي أعظم شيء حبيبي يا يسوع البار حبيبي يا يسوع البار حبيبي يا يسوع البار. أروع ما في الحب ده إنه كان حب للمنتهى، مش بيقف، مش نتيجة فعل أو رد فعل، لكن حب كان عارف ومحدد اتجاهه كويس قوي، كان عارف إنه لازم الحب ده يروح عند الصليب ويقدم نفسه، ومش بس كده، لكن لازم الحب ده يفضل يعيش معانا ونعيش بيه. عشان كده الكتاب لما قال وأكون أنا فيهم، عشان الحب ده مش في يوم هيتخلى عننا، الحب ده مش هيرفضنا، حتى لو إلى خصته جاء وخصته لم تقبله، لكن هو أحب خصته إلى المنتهى. فعلك أو رد فعلك تجاه ربنا مش بيوقف ولا بيغير ولا بيزود ولا بينقص الحب ده، لكن ده حب ثابت للمنتهى. عشان كده النهاردة كلنا مديونين للحب ده، كلنا مديونين للسيد ده، كلنا النهاردة لازم نقول له أحب سيدي لا أخرج حرا، أنا مديون وهفضل مديون والعمر كله هفضل مديون للمحبة الكاملة اللي حبهاني المسيح. للمنتهى أحببتني، مريت عليا وقومتني، عليت مقامي قدستني، أنا قلبي ليك على طول مديون. للمنتهى أحببتني، مريت عليا وقومتني، عليت مقامي قدستني، أنا قلبي ليك على طول مديون. للمنتهى أحببتني، مريت عليا وقومتني، عليت مقامي قدستني، أنا قلبي ليك على طول مديون. قلبي مديون لحبك ليا، ردت حياتي بنعمة غنية، قلبي مديون لحبك ليا، ردت حياتي بنعمة غنية، وعشان حنانك ساب حياتي، وعشان جمالك مال العيون، قلبي مديون. عندك سلطان يكسر القيد، ودمك يا ما حرر عبيد، ضمت جروحي وحررتني، نسيت أسامي بقلب حنون. عندك سلطان يكسر القيد، ودمك يا ما حرر عبيد، ضمت جروحي حررتني، نسيت أسامي بقلب حنون. قلبي مديون لحبك ليا، ردت حياتي بنعمة غنية، قلبي مديون لحبك ليا، ردت حياتي بنعمة غنية، وعشان حنانك ساب حياتي،
وعشان جمالك مال العيون قلبي مديون. يا رب بكل الشكر بكل الحمد يا رب بكل الاعتراف بالجميل يا رب بنجيلك يا رب. قلوبنا وحياتنا وكل اللي لينا يا رب مديون لمحبة أبدية أحببتنا بيها يا سيد. أشكرك لأنه لا لأجل بر فينا لكن لأجل مرحمك لأجل إحسانك. أشكرك يا رب لأنك ارتضيت يا رب بأنك تتعامل معنا رغم أنك قدوس. أشكرك يا رب لأنك أحببت إلى المنتهى. أشكرك يا رب لأنه في صليبك وفي حبك كل الكفاية لحياتنا يا رب. بنصلي وبنرفع قلوبنا ليك يا رب وبنقول لك علمنا الحب، مش بس يا رب الحب اللي بناخده لكن الحب كمان اللي يعيش فينا ونقدمه لكل اللي حوالينا يا رب. احتفالنا يا رب مش هيكمل غير بمحبتك جوانا يا رب. ساعدنا ان احنا نعيش الحب ده، نعيش بجد يا رب، نعيش يا رب كما احببتنا يا رب، عشان ده يا رب مسرت مشيئتك يا سيد. يا رب بحط كل اخواتي في ايدك يا رب، ومصدق يا رب انك تسكب بسكيب من حضورك يا رب عليهم، تسكب يا رب بسكيب من محبتك عليهم يا رب. محبتك يا رب في حياتهم تفيض يا رب، تفيض يا رب في كل يوم، يعلنوا يا رب ان هم ملكك يا رب. ليك كل الاكرام، ليك كل السجود يا رب. يا رب ادينا كلمات حياه النهارده يا رب تغير في دواخلنا ودوافعنا ونعيش لمجدك ولمشيئتك. ليك كل الكرامه وليك كل السجود. امين.